كيف تعرف الناس ملاح؟ كيفاش تعرف الناس ملاح؟ شوف، لا تعرف الناس ملاح في اللي تاعي، انما تعرف الناس ملاح في اللي ضيقي. كي يكون في ضيق، parce que الانسان يكون à l'aise، يكون bien، حياته bien، تقدرش تعرف الا الناس ملاح ولا لا. لا يكون الناس ملاح بلا مزيتو. بصح الانسان كي يجوز على الاعاصير الحياه، كي تجوز على ابتلاءات الحياه، ثماك تعرف الانسان اللي واقف هو ناس ملاح، والانسان اللي راب ولا ماشي ناس ملاح. donc بالمواقف تعرف ناس ملاح، بالمواقف. كيما stage، لعبه، انت كي تدخل في كاش لعبه، الا ما كاش مشاكل تبقى في stage الاول تحت، ما كان والو، ما كاش مشاكل ما كاش. بصح كل ما تطلع في stage، كل ما يزيدوا المشاكل، كل ما تزيد القوة تاعك تواجه بها المشاكل. علاش في stage تحبوا تطلعوا علاش في اللعبة تحبوا تطلعوا في stage وفي الحياة ما تحبوش؟ même par في النحاس وذهب كيف كيف، la couleur كيف كيف، بصح كي يجوزوا على مواقف، كي يجوزوا على السخانه وعلى المياه والاعاصير، النحاس يولي نحاس والذهب يبقى ذهب والحديد يبقى حديد. الذهب ما فيهش الصديد. voilà c'est ça. يا خويا الصنديد، هذا هو، كون مثل اخوك.